الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 24 من أغسطس. الخريطة تتحرك مجددا على عدة جبهات في وقت واحد، لكن هذه التحركات لا تسير كلها في اتجاه واحد، ولا تحمل الأهمية الميدانية نفسها. على امتداد الجبهة الشرقية تتكرر المحاولات لتوسيع مناطق الضغط والاقتراب من خطوط دفاع جديدة، بينما تظهر في الجنوب والوسط تحركات مضادة قد تؤثر في شكل خطوط التماس ولو ضمن مساحات محدودة. لكن السؤال الأهم ليس فقط من تقدم وأين، بل ما إذا كانت هذه التطورات منفصلة أم أنها تشكل كالعادة جزءا من تحرك أوسع يهدف إلى دفع القوات المقابلة نحو توزيع الاحتياطات على عدد أكبر من المحاور. في دونباس تتركز الأنظار على 3 جبهات مترابطة نسبيا، أي تغير في إحداها قد ينعكس على طرق الإمداد ومواضع الدفاع وقدرة الوحدات على تثبيت الخطوط القريبة. وفي المقابل تكشف التطورات أن المعركة لا تقتصر على المحيط الروسي، بل تشمل أيضا استعادة مواقع وتعديل خطوط التماس في جبهات أخرى. عما أتحدث، كثيرون متشوقون لمعرفة التفاصيل من جبهة دوبري. أود أحبائي أن تشاركوا الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته، هذا أمر هام للغاية. في دوبروبيليا قامت الوحدات الروسية بتوسيع نطاق المعركة، حيث كان الجيش الروسي قد تقدم في محيط ميرني شمالا. عملية التقدم أدت إلى السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ نحو 1.85 كيلومتر شمالا، وامتداد كيلومترين في هذا الاتجاه. القوات الروسية واصلت نشاطها في هذه المنطقة، محاولة استكمال السيطرة وصولا إلى التحصينات الموجودة في هذا الاتجاه. دعوني أخبركم أمرا هاما. القوات الروسية هنا تعمل كما قلنا على كامل امتداد تجمع البلدات الموجود جنوب دوبروبيليا. هذه هي دوبروبيليا الموجودة هنا في هذه المنطقة، وهذه هي البلدات الموجودة جنوبها. الجيش الروسي اليوم يخوض معركة في عدة بلدات: دوبروبيليا القرية، نوفوهريشني، وباتجاه ناديا. القوات الروسية لا تزال تحاول قدر الإمكان السيطرة على المزيد، ولكن الأوكران حين تراجعوا من هذه البلدات، إن كنتم تذكرون وهو ما أخبرتكم به، أتحدث عن هذه البلدات حيث شهدنا تقدما روسيا وسيطر عليها، تراجعوا وحاولوا بناء ما يشبه الخط الدفاعي في المنطقة، محاولين منع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. اليوم الروس يقومون بأمر هام، يقومون بجعل الجبهة أكبر وأطول، يعني يحاولون كما أشرنا في مدينة دوبروبيليا الاختراق في هذه المنطقة. وكما لاحظتم في الآونة الأخيرة حين قلت لكم أن المنطقة الرمادية اتسعت في المساحة هنا، وهذا كله نتيجة العمليات الروسية المستمرة في الشمال. وفي الجهة الجنوبية الروس يضغطون على طول الطريق الرئيسي، وفي الجبهة ككل الجيش الروسي يواصل الضغط سواء باتجاه ريبيجني وكوشيريفيار أو باتجاه هذه المناطق. اليوم الروس وضعوا الأوكران أمام ضغط كبير، ما أجبرهم على توزيع أكثر للقوات الموجودة، وهذا ما شرحته في القراءة التي قدمتها في بداية الفيديو، وهذه هي أهميتها. يعني أحاول قدر الإمكان أن أعطيكم قراءة تساعدكم أكثر في فهم ما سأتحدث عنه، وبالتالي البعض للأسف يعتبرها كلاما مملا ربما طويلا، ولكن حاولوا أن تستفيدوا منها. الضغط الروسي في هذه المنطقة يعني يحاولون من خلاله مساندة القوات الروسية الموجودة في الجبهة القريبة. ما الذي يحصل؟ الروس يضغطون في ميزوفا ولكن في دانيبرو، ولكن الأوكران بدورهم يضغطون في جبهة نوفوبافليفكا، وقد تقدموا ووصلوا إلى مشارف فيليا. وهنا الأوكران سيطروا على هذه المساحة باللون الأزرق بعمق 1.65 كيلومتر بامتداد كيلومترين. يعني نحن اليوم أمام جبهة
واحدة في اتجاه دنيبرو. الروس يضغطون في المنطقة هنا نحو ميزوفا، والأوكران يضغطون باتجاه نوفوبافليفكا. والعمليات في دوبروبيليا تخدم القوات الروسية في هذا الاتجاه، وليس فقط باتجاه درشكيفكا وكراماتورسك. وهنا يعني حين ترون الصورة بنطاق أوسع، هذا يساعدكم أكثر على فهم أن بعض العمليات تهدف إلى تخفيف الضغط عن جبهات أخرى، وليس فقط تحقيق أهداف، يكون لها عدة أهداف. أما التقدم الأوكراني الآخر كان في جبهة زابوروجي. القوات الأوكرانية تمكنت من السيطرة على نوفوسوليشيني، استعادت السيطرة عليها وعلى كامل هذه المنطقة المحيطة. نتحدث على كامل امتداد هذه المساحة باللون الأزرق بامتداد 4 كيلومترات وبعمق 1.67 كيلومتر. القوات الأوكرانية تعي أهمية ليبيتسكي، قلت لكم في السابق، هي لديها امتداد باتجاه رزديانكا وشمالا وجنوبا باتجاه محور أوريخيف، حيث لا تزال المعارك مستمرة. وهنا يحاول الأوكران قدر الإمكان شن هجمات على طول المنطقة في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه لمنع الجيش الروسي من الهجمات والتفرغ أكثر لأوريخيف أو للهجوم هنا، حيث القوات الروسية قد سيطرت في الأيام الأخيرة على عدد من البلدات. وبالتالي كما قلت لكم نفس الأمر يحصل في اتجاه دوبروبيليا يحصل هنا. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، كان الجيش الروسي قد واصل التقدم باتجاه زابوفيدني في جبهة كراماتورسك. يحاول الجيش الروسي في هذه المنطقة الضغط على الوحدات الأوكرانية، وقد تمكن من السيطرة على هذه المساحة أمامكم باللون الزهري. تلاحظون هذا التقدم كان بعمق أكثر من كيلومترين وبعرض 390 مترا. العمليات الروسية لا تزال مستمرة، والضغط الروسي هدفه السيطرة على كامل هذه المساحة، السيطرة على هذه التحصينات وتخطيها والدخول إلى زابوفيدني. ولكن الأوكران بدورهم يضعون ثقلا، هم يعلمون أن زابوفيدني تشكل منطقة هامة لهم يعني كنقطة دفاعية، إضافة إلى هذه البلدات الموجودة هنا وكامل المواقع الموجودة والمنتشرة هنا لمنع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. ولذلك الروس لم يضغطوا باتجاه واحد فقط، فكما رسمت لكم خريطة السيطرة والضغط، اليوم نشهد ضغطا كبيرا في ميكولايفكا. لا يهدأ، الروس مصرون على التقدم وتوسيع على الأقل المنطقة الرمادية ونقل هذه المنطقة الرمادية إلى سيطرتهم. وفي الجهة الجنوبية نحو مدينة كراماتورسك تتحرك الوحدات الروسية من عدة اتجاهات في محاولة للوصول إلى المدينة. وأذكركم تبعد القوات الروسية نحو 3 كيلومترات وربع من بيرشوماريفكا باتجاه كراماتورسك. إضافة إلى ذلك تتحرك القوات الروسية من خطوط إضافية في كامل هذه المنطقة. فبرأيكم هل ستقترب القوات الروسية أكثر من مدينة كراماتورسك ومن أي خط؟ من بيرشوماريفكا، من فاسيوتينسكي، أو من ماركوفي هنا، أو من اتجاهات فيروليبيفكا في هذا الاتجاه حيث القوات الروسية تخوض معركة ونشأت منطقة رمادية هنا، أو من جبهة إيزيفكا حيث القوات الروسية تواصل توسيع السيطرة وتقدمت على طول هذه المنطقة بعمق نحو كيلومترين وبعرض 420 مترا وامتداد 920 مترا وبعرض 540 مترا. هنا سأضع المساحة الكلية بمساحة واحدة للطرفين حين يظهر لكم الرقم. أما فيما يتعلق بالعمليات كدرشكيفكا، لا تزال الوحدات الروسية تعمل في هذا الاتجاه، تحاول التقدم، فيما القوات الأوكرانية تضغط في هذه المنطقة في محاولة لكي تمنع الجيش الروسي من التقدم. تطورات كثيرة كما لاحظتم يأتي ذلك بعد جمود نتيجة قوة الاشتباكات وليس نتيجة عدم الاشتباك. كما قلت لكم البعض يظن أنه حين لا يكون هناك أي تطورات ميدانية يعني خريطة تغير يظن أن الأمور لا يوجد شيء،
إنما العكس، أحيانا يكون هناك اشتباكات كثيرة، صعوبة في التقدم لدى الطرفين، فتبقى الخريطة جامدة. أحبائي، تأكدوا من دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، الدعم المادي لمن يرغب، وهنا أشجعكم لتكونوا جزءا من نجاح القناة واستمراريتها. الضغط أسفل الفيديو على زر الانضمام لمجموعة يعني عضوية مجموعة القناة على اليوتيوب، أو زر شكرا. وطبعا شكرا دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.